أنا أذكر فترة من الفترات كذا وأنا أعيش موضوع العبودية، قلت طيب هل أنا عبد لله 24 ساعة ولا عبد لله أثناء الصلوات بس؟ على اعتبار أنه نحن نصلي، قلت حتى كيف ما كانت يعني أجي تحسبها الصلوات لا تصل إلى ساعة واحدة. طيب بقية اليوم نحن عبد لمن يعني؟ فكانت هذه زي العصف الذهني يحصل عند الواحد. ولما نعيش يا أبنائي الواحد معانا مثل هذه، الله يفتح على الإنسان. لأنه لاحظوا اللي فتح الله عليهم هذه الفتوحات الصناعية إيش قصتهم؟ وهم كفار. كل واحد يا أبنائي كذا اعتكف في محراب فكرة يفتح الله عليه، كان من كان مسلم، كان كافر، كان من كان. فإذا كان الكفار اعتكفوا في محراب فكرة وفتح الله عليهم هذا النعيم الذي نعيشه بالآلة والاتصالات وما إلى ذلك، ما بالك لما يعيش الإنسان الآن محراب فكرة ترضي الله سبحانه وتعالى. فأقول وبالله المستعان أن هناك قواعد، وطبعا عندنا شيوخ أصوليين أتمنى لو يؤصلوا هذه القواعد يعني، وأعتبر أن سكوتهم فيها إجازة لي. الله يكرمكم. هناك قواعد اجتهدت أنا في تقعيدها وعرضتها على بعض المشايخ واستحسنوها. هذه القواعد تصل إلى 10، مش مهم العدد، 3 قواعد في حديث واحد: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. طيب الحلال البين ما هو المطلوب؟ ما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، واضح. والحرام البين وما نهيتكم عنه فانتهوا، كلام قطعي. إذا لم ينتهي ما بيقدرش يواصل في القواعد التي تليها، إذا لم ينتهي ومن النواهي اللي يقوم بها ما بيقدرش يواصل. طيب المشتبهات، بعض الناس يعتبر نفسه عاقل كبير ويقول لك أنا عاقل. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك المشتبه خلي على جنب، لا تقولش أنا واثق من نفسي أنا عاقل. فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. اتقي الشبهة حتى يتبين لك حلها أو حرمتها، فإذا تبين حلها أتيت منها ما استطعت، وتتبين حرمتها تركتها. إذن هذه 3 قواعد تكاد يا أبنائي تجمع الشريعة كلها، ولا لا؟ تجمع الشريعة كلها، يعني الحلال والحرام ولا. طيب هذه 3 قواعد في الشريعة، وأصبح الإنسان ما شاء الله مستقيم على مراد الله، ما نهى الله عنه انتهى، وموقفه من الشبهات واضح. الآن من القاعدة الرابعة فما فوق أبنائي، من القاعدة الرابعة فما فوق الحياة اليومية، الحياة المباحات. كيف نحول هذه المباحات أو العادات إلى عبادات؟ كيف نحول هذه المباحات التي نمارسها؟ مثلا أنت تعمل، كيف يكون عملك عبودية لله؟ ما يكونش المسألة يعني عبارة عن عادة. لأنه تلاحظوا في الرسم العربي العادة العبادة الفرق بينهن إيش؟ نقطة. تعلموا ما هي هذه النقطة؟ إنها النية. النية اللي تحول العادة إلى عبادة. فالقواعد التي بعد ال3 هذه كلها في المباحات وفي الحياة اليومية. القاعدة الرابعة هي من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. لاحظوا الحديث، النبي صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، كان بالإمكان أن يكون من حسن إسلام المرء اهتمامه بما يعني، ولا لا؟ إيش معنى النبي صلى الله عليه وسلم قال تركه ما لا يعني؟ كلمة بديعة عجيبة. مهم جدا أن تعلم دائرة ما لا يعنيك، لأن أولاد والله سيجد الواحد نفسه دهر يقضي في جهد في أمر ويتبين له في الأخير أنه لا يعني. فمهم جدا أن تعرف مساحة ما لا يعنيك. وأظن أهم ما يعنيني بعد أن أعرف مساحة ما لا يعنيني، أهم ما يعنيني أن ما أروح النار، ولا لا؟ أهم ما يعني الواحد أنه ما يروح النار. وأكمل ما يعنيني رضا الله سبحانه وتعالى، أن يرضى عني وأن يرضى عن مواقفي وأقوالي وأفعالي وذا. إذن هذه القاعدة الرابعة من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه، وهو تحديد مساحة ما لا يعنيه، وبالتالي يصب كل اهتمامه في ما يعنيه. القاعدة الخامسة، طبعا أنا أتكلم الآن في المباحات، ولما الحلال والحرام تركنا خلاص يعني الموضوع انتهى. القاعدة الخامسة، إذا وجدت نفسك بين عدة خيارات، تعمل هذه ولا تعمل هذه ولا تعمل هذه، إذا أمكن أن تجمع بينهم فهو أولى. وإذا ما فيش إمكانية إلا أن تعمل واحدة، لا تربي نفسك على الترخص، ربي نفسك على العزيمة.
نعم، ربي نفسك على العزيمة، لا تربي نفسك على الترخص. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وذلك لو أتيت إلى ألفاظ القرآن في فعل الإنسان اللي يبذله الإنسان، ورد في القرآن 4 ألفاظ: يعملون، يفعلون، يصنعون، يكسبون. طيب ليش ما كانتش كلها يعملون؟ تلاحظوا أنه محاولة الإنسان في أي عمل محاولته الأولية يسمى عمل. وأنا دائما أضرب لهم مثال من حق النجارين الحجار هذول. يعني تخيل واحد عادوا بدأ يتعلم نجارة الحجار، يجلس طول النهار مسكين ويعور يداته وخروج الدم وذا، والحجارة عادها مش مقبولة، مع أنه عمل مضنى. يعني تحصله لأنه في عنده مثال للحجرة المطلوبة، يفعل أداؤه في المحاولة الثانية، ثم يفعل أداؤه في المحاولة الثالثة، وهكذا يظل يفعل في أدائه حتى تصل إلى صنعة عنده، يقول نجار. فإذا حصلت الصنعة عنده يحصل له الكسب. فالإنسان هنا لما يبدأ يفعل أداؤه ويربي نفسه على العزيمة يصل إلى هذه الدرجة من الكسب عند الله سبحانه وتعالى. إذا وجدت نفسك بين عدة خيارات تقوم بها أنت، اجمعها، وإن لم تستطع لا تربي نفسك على الدون. إذا ربيت نفسك على الدون لن تمضي، ستبقى هنا، ستبقى حتى وإن حققت التي قبلها ستبقى هنا. طيب في بعضهم يقول لي: طيب يا شيخ، النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا خيرت بين شيئين اختار أيسرهما. لاحظ النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا خيرت، وخيرت مبني للمجهول، يعني واحد خيرك يقول لك أعمل لك كذا ولا أعمل لك كذا، لا تحمل الآخرين الثقيل، حملهم اليسير. أنت إلزم نفسك بالعزيمة نعم، لكن الآخرين وتعاملك معهم لا تلزمهم اختار عليهم الأيسر. وهي القاعدة التي تليها: إذا خيرت بين شيئين من قبل آخر اختار أيسرهما على الآخر، لا تحمل الآخرين الثقيل. بعد هذه تأتي القاعدة الجامعة هذه في المعاملات: عامل الناس بما تحب أن يعاملوك. تصوروا الإنسان لو عاش الحدث اليومي على هذا النحو، كم وهو يعيش هذا البعد عبودية لله. بمعنى واحد قال عندي محتاج وأنا عندي ما يسد حاجته، لما أعطيتوش ما بدخلش النار، لكن الآن أريد أن أعبد الله في هذا الحدث، ويقول لك الله كي يطرحي على هذا النحو لو أنت محتاج مثله هل تريد أن يساعدك؟ أيوة أريد أن يساعدني. إذن خلاص اعتبر أمر الله لك أنك تساعده. عامل الناس بما تحب أن يعاملوك به. هذه القاعدة التي تليها. القاعدة التي بعدها، لاحظوا الارتقاء الآن: عامل الناس بما تحب أن يعاملك الله به. لاحظوا هذا الارتقاء الآن: عامل الناس بما تحب أن يعاملك الله به. من فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. يعني لاحظ الآن أنت ما تنتظرش ردود أفعال من الخلق، مع أنه كان المقام الأول مقام عبودية، لكن الآن المقام مقام واصلين. عامل الناس بما تحب أن يعاملك الله به. لاحظ: وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. بل إذا وصلت إلى هذا المقام يا ابني يجعلك الله أثر تدل على كماله، يجعلك الله أثرا تدل على كماله. وهذا معنى الاستخلاف. أثر يعني مثلا: وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. لها معنيين: معنى أدنى ومعنى أعلى. المعنى الأدنى أن الله يغفر لك ويرحمك كما غفرت ورحمت، والمعنى الأعلى أنك تعرف بالله الغفور الرحيم بهذا التصرف، أنت تعرف بالله الغفور الرحيم. وذلك لاحظوا مثلا موقف يوسف عليه السلام لما أخوته جاءوا في الموقف الأخير يقول له: تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. عادوا ما قالوش وإن إحنا خاطئين، يعني إيش يقول لهم؟ لا تثريب عليكم اليوم. ولاحظوا يصدر حكم عن الله: يغفر الله لكم. طيب تقول إيش لأنه عنده قاعدة يقول لك: إذا كان أنا اللي رموا بالبير وتبهذلت وبتعت عبد ودخلت الحبس ما عنديش مضاضة أن أنا أسامحهم، ماشي عن بالله سبحانه وتعالى. فأنت الآن تعرف بالله الغفور الرحيم. يعني إذن عامل الناس بما تحب أن يعاملك الله به، يجعلك الله أثرا تدل عليه بأفعالك وأقوالك. التي يليها هذه التي يليها وهي لعلها الأخيرة: إذا وجدت نفسك بين أمرين لا يمكن إلا القيام بأحدهما وهم أمرين متساويين،
طيب كيف متساويين؟ ما هو المرجح عندي؟ انظر أيهما أحب إلى نفسك واختار الآخر. وأنا أضرب لي مثال. كل مرة يطلبوا مني محاضرة في جامع، الجامع هذا يعرفونه ويعرفون من محمد المقرمي، ويعملوا لي إعلانات ودعايات ويقولوا لي بالسيارة ويستضيفوني، وهذا أمر ترغب به النفس. الجامع الثاني ما أحد يعرفك، بل أول ما تصل يعلقوا عليك وعلى شكلك، ويقول هذا الآدمي إيش بيقول يعني. فاختار هذا الآخر. ومرة حصل لي موقف عملي، يعني تجد إن الله سبحانه وتعالى لما تعيش المفاهيم صحيح يريك إياها على الواقع. دخلت مسجد هكذا ما حد يعرفني فيه، قاموا الشباب اللي نسقوا معي بعد الصلاة يقولوا، فكنت هذيك اليوم لابس كوفية من حق أصحاب تهامة، هذيك اللي تجي خيزران، وأنا باللباس البسيط هذاك الفوطة ولا. واحد قدوا عند الباب مش عارف يقول لك، وبعد بلهجة أهل صنعاء يقول ما عاد يقول هذا الآدمي. ما عاد يقول هذا الآدمي ذي. فالشيطان طبعا بدأ يقول له ما لك الشغل، مش وقتك أنت الحين، خليك على جنب. طبعا الرجل تحدى نفسه هكذا، وقف عند الباب انتظر ماذا سأقول يعني. فبدأت استفتحت بأبيات من الشعر هذه اللطيفة اللي تسمعونها، وبدأت بالحديث. أشوف الرجل صانكم الله طرح حق الحذاء شوية وجلس عند الباب شوية، وقدوا بنص المسجد شوية، وقدوا عندي هنا. الله نعم. فخلصنا المحاضرة وبعدين قام مسلم علي وقال لي أنا آسف. قلت له على إيش؟ عملت نفسي يعني ما سمعته. قال لي لا تقول لي على إيش، أنت سمعتنا. وأنا صيحت بصوت مرتفع، كنت قليل أدب. قلت له والله مسامح ابني، سامحك الله ما فيش مشكلة، لكن بسألك سؤال. قال لي إيش هو؟ قلت له إيش استفدت من المحاضرة؟ قال لي استفدت من المحاضرة أن لا أحكم على الناس بأشكالهم، ولم يكن موضوع المحاضرة. لكن لأنك سرت على قاعدة وعلى منهج رباني، يعني لاحظ الله سبحانه وتعالى ربما بهذا الحدث غير الله هذا الآدمي نفسه، يعني لأنك سرت على منهج صحيح، وهو إذا خيرت بين شيئين انظر أيهما أحب إلى نفسك واختار الآخر. يا ابني إذا وصل واحد إلى هذا المقام تخلص من الهوى، أصبح ما باقيش عنده هوى. وإذا تخلص الإنسان من الهوى وافق الوحي، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه الكلمات جامعة، والأخوة الأصوليين يجيزون حنا فيها، يعني إنها أصولية، لأنه أنا عرضتها على كثير من الشيخ قالوا يا ابني ما حدش قال الكلام هذا، لكن لا نستطيع أن ندفعه، لا نستطيع ندفعه، كلام من كلام رسول الله ما فيش أي ضرر فيه. فهذه قاعدة السير، سير اللحظة على مراد الله. كيف تعيش اللحظة على مراد الله؟ يا أولاد الواحد إذا عاش اللحظة على مراد الله تحقق بكمال عبوديته لله. وتصوروا واحد تحقق بكمال عبوديته لله، يطرح له الله هذا السؤال في القرآن: أليس الله بكاف عبده؟ أليس الله بكاف عبده؟ يكفيك كل ما يخطر على بالك. أليس الله بكاف عبده؟ من سيجيب على هذا السؤال؟ وهذه برضو لفتة من اللفتات اللي يطرحها الشباب، أقول لهم شوفوا إذا وصلتم إلى سؤال قرآني لا تمشي، لأن الله يسألك. تخيل الله يسألك وأنت ماشي مش معبر المسألة. وقف مع السؤال، جاوب عليه. وقف مع السؤال وجاوب عليه. أليس الله بكاف عبده؟ سيكون من تحقق بكمال العبودية رأى كفاية الله له، سيقول بلى. كذا سيجد نداء من داخله يقول له اثبت، كفاني الله الأمر الفلاني، كفاني الله الأمر الفلاني، دبر الله الأمر الفلاني، وهكذا. سترى تدبير الله في حياتك اليومية شيء عجيب، لا يسلمك الله لعقلك. وتخيل كذا الله يدبر أمورك. من أنت؟ من أنت؟ ومن يدبر الأمر؟ السؤال طرح في القرآن الكريم تدروا لمن؟ لأبي جهل وعقبة بن أبي معيط والدفعة هذه، فكانت إجابتهم فسيقولون الله. تصور قبل أن نوجه إليهم السؤال قال القرآن فسيقولون الله، تحدي. طيب كان بالإمكان أن يقولوا ما يقولش الله، لكن أبدا. الناس كانوا قد وصلوا إلى رؤية تدبير الله في حياتهم، ومع هذا حصل لهم هذا الخروج. وأختم كفائدة لقطات قرآنية من تدبير الله لأمر عبد من عبيده. لاحظوا أم موسى في اليوم الأول عندما خلق موسى عليه السلام. بني إسرائيل هذه الأيام كانوا قدهم كل واحد يبلغ عن الثاني، فلان خلق له ابن علشان يذبح ابنه، يقول لك إيش معنى أنا ابني ذبح؟ يعني إنه مؤكد بيذبحه.
مؤكد بيذبحوا. والله يقول وأوحينا إلى أم موسى، أكيد ما هوش وحي تشريع هذا. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. طيب يا رب ارضعه ويجوا يأخذونه يعني. قال له فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. طيب تخيل كيف قبل عقلها هذا إن تلقيه في اليم، لأن عنده معطيين الآن، لو بقى عندي حتما سيأتوا سيقتله، لو ألقيته في اليم يمكن يأخذ الموج في أي مكان ويبقى معنا ولد عائش عند صياد ولا ولد، فرمته اليم. بس لأنها رمته بأمر الله، الأمر قد عند اليم، فليلقه اليم بالساحل. يعني اليم عنده أمر رباني الآن، هذا الولد تأخذه للنقطة الإحداثية هذه، لا ترمي بمكان آخر. أنا أتوقع ذيك اليوم عمل زغروطة إنه ينفذ أمر لله يعني. ولاحظوا أبنائي، لما الله سبحانه وتعالى يدبر أمرك يجعل عدوك هو الذي يخدمك، يأخذه عدو لي وعدو له. أخذوه، هذون اللي أخذوه يتجملوا مع من؟ مع فرعون. والله حصلنا ولد من بني إسرائيل من اللي حاولوا يهربوهم، وذا على طول فرعون يأمر بقتله. تتدخل زوجته، قرة عين لي ولك لا تقتله عسى أن ينفعنا ويتخذه ولدا. قرأت القرطبي رحمه الله يقول القرطبي قال لها فرعون قرة عين لك أما لي فلا. مسكين تعبان، فكان قرة عين لها يعني. الآن نجا من القتل، لاحظ التدبير الآن، نجا من القتل وهو في بيت فرعون، نجا من القتل. طيب ايش المطلوب؟ المطلوب الطفل يرضعوه، بيجيبوا له مرضعات، لو رضع من اي واحده ما بيرجعش لامه. وحرمنا عليه المراضع. لاحظ التدبير الرباني الان، حرمنا عليه المراضع، وبتوقف بزي واحده مننا لانه بنرجعك لامك. ما فيش، هذه ما فيش. طيب الولد هذا ايش نعمل له؟ طبعا الامر عاد لم يخرج من القصر الان، ولا بالله عليكم ايش اللي بيوصل اخته لعنده؟ خلاص الولد هذا ما دام ما رضعش من احد يموت، ايش نفعل له؟ القيت عليك محبة مني. تخيل الله يلقي المحبة في القلوب فرعون والطغاة هذوك. هذا الولد لازم يعيش. فيصل الخبر لأخته، وتصل أخته لعندهم، هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون؟ فرجعناه إلى أمه. تخيلوا الصباح وهي خائفة من فرعون، وقبل الظهر وهي ترضع ابنها بأمر من فرعون وحراسة ومشقاية. هذا تدبير الله العبد، هذا تدبير الله العبد. ولما الله سبحانه وتعالى يدبر لك الأمر كما قلت لك، يجعل عدوك نفسه هو الذي يخدمك، يجعل عدوك نفسه هو الذي يخدمك. وأظن قصة التدبير واضحة تماما في قصة يوسف عليه السلام. يعني لاحظوا يوسف عليه السلام لو كان بقى مع أخوته إيش من نكد بيكون؟ لا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، ناس يشوفوا عضلاتهم. طيب إيش المطلوب؟ اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا. يعني صح نحن سيئين بس عادوا مش إلى درجة القتل، نطرحه أرض. هذا تدبير رباني. شوفوا ليش؟ لأن الله مدبر له أنت ستكون لك شأن مش هنا، لو جلست هنا بتجلس يلا تصايح بقية العمر مع هؤلاء اللكعين. يعني أخذوا وعلى طول قرروا أنهم يرموا البئر. تصوروا يوسف عليه السلام لم يتكلم بكلمة. لماذا؟ لأنه الوحي مثبت له، أوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا. اثبت اعتبر ذلك أمر الله. تخيل يسحبوه ويرموه بالبئر ويعتبروا أمر الله. نعم يعتبروا أمر الله. يرموه بالبئر، يجيوا قطاع طرق تجار بدل ما يقول له ابن من أنت، ودوا لابوه ده يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، لأن المطلوب إيصاله إلى مصر. المطلوب هكذا يوصلوه إلى مصر. هذيك اليوم ينزل عزيز مصر يشتري. لاحظوا التدبير الرباني الآن كيف. الآن بكم خطوة أوصلوا الله إلى قصر عزيز مصر يرى كيف تدار البلد، فأخذ حظه من رؤيته لإدارة البلد بشكل مكتمل هكذا. ويوسف عليه السلام بجماله ذاك العقلي والنفسي والجسدي أيضا.
لما تحقق بهذه الرؤية المكتملة يقول له ربي باقي معك دورة لازم تقضيها بالحبس. لأنه تخيل أنت بتصير في يوم بيجي واحد يقول لك حبسوني ظلم، ما أنتش عارف إيش معنى الظلم يعني. أنا أذكر مرة قصة لملكة فرنسا لما ثاروا عليها، تقول ايش فيه؟ قالوا الشعب يثور. قال ليش يثور؟ قالوا لي جايعين. قال طيب ياكلوا بسكوت، تحسب الحال مثلها يعني. فيوسف عليه السلام تحصل له القصة هذيك مع امرأة العزيز، وترتب عليه أنه يدخل السجن ويعبر الرؤى الاثنين هذولك. قال الذي نجا منهما لا، اللي فسر الرؤيا قال له اذكرني عند ربك. لو ذكروا عند ربه الملك باعتباره عادل، ايش القصة هذه؟ خلاص يا ابني هذه نسوان قليلة أدب، مع السلامة روح لك. هذا أحسن الأحوال. والتدبير الرباني لا يريد ذلك. من الذي تدخل؟ الشيطان. فأنساه الشيطان ذكر ربه. يعني تخيل لما الله يدبر لك أمرك يخلي حتى الشياطين يشتغلوا في طريقك يريدوا صالحك. فأنساه الشيطان ذكر ربه. لما آن الأوان لخروجه تسلط تلك الرؤيا على الملك. إني أرى، ما قالش إني رأيته، وأرى هنا فعل مضارع يفيد الاستمرار. وأصحابه يقول له دي أضغاث أحلام. إيش أضغاث أحلام؟ طيب متكررة بنفس الصورة يعني. فأصبح حديث القصر تلك الأيام رؤيا الملك. هنا هذاك اللي نجا من الحبس ذكر، ولذلك قال والذكر. لاحظ ما قالش حتى وتذكر، والذكر يعني معقول نسيت الفترة هذه كلها. والذكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلهم. في واحد بالسجن هذه الرؤى يخبزها حامي على طول. فيذهبوا بالرؤيا ليوسف عليه السلام. تصوروا يعمل خطة للبلد لمدة 15 سنة من رؤيا منامية. الملك يطمن، يقول لك في عقلية بالحبس بهذه الصورة. يعلم من الرؤيا أنه ستقع مشكلة بالبلد بعد 7 سنين وستستمر 7 سنين، ويعمل خطة ل7 سنين الجائحة. هذا يصلح بدالي هذا. يعني الملك كان عاقل. قال ائتوني به. لاحظوا مرتين قال ائتوني به. الأولى قال ائتوني به. فراحوا لعنده وقالوا له الملك يشتيك. يوسف عليه السلام من جلسته بالقصر يعرف طبيعة المكايدات السياسية، وهو ما فيش عنده إلا قصة النسوان هذيك اللي قد استخدمها أعداؤه ضده يعني. فبدأ يبرئ ساحته من تلك القصة. والحقيقة النسوان طلعين رجال يعني. قالين ما علمنا عليه من سوء، احنا شفنا رجال تسقط شارع بغمزة، ولا ماذا حاولنا معه كل المحاولات، هذا رجل لم نرى مثله يعني. وبالذات امرأة العزيز قالت أنا راودته عن نفسي وإنه لمن الصادقين. حصلت عنده التبرئة. لاحظوا الملك المرة الثانية ايش قال؟ ائتوني به استخلصه لنفسي. هذا يصلح بدالي يعني. تصوروا تؤول إليه الأمور في البلد. ولم يذكر بعد هذا التمكين العزيز ولا الملك. آل الأمر كله إلى يوسف عليه السلام. هنا تدبير الله سبحانه وتعالى. ويا ابنائي يرى الإنسان هذا التدبير متى ما وصل إلى التحقق بكمال عبوديته لله. وكمال عبوديته لله كما رأيتم هو كيف تعيش اللحظة على مراد الله. كذا في كل حدث تريد أن تتصرف. ليش؟ اسأل نفسك هذا السؤال، لماذا؟ والله ردة فعل، سيبهن كلهن كذا. اخضعي إنه الله يريد مني كذا، واحد رسله الله لعندك محتاج كذا، اعتبره إنه الله اللي رسله لعندك، وإلا سيعاتبك الله يوم القيامة. جعت فلم تطعمني. وما يعنيش إنه دخله النار، بس يقول له ما واصلتش السير يعني إلى كمال العبودية. يقول له كيف تجوع وأنت رب العالمين؟ قال له استطعمك عبدي فلان. يعني لو كنت متحقق بكمال العبودية بتقول هذا ربي رسله ولا عندي. ظمئت فلم تسقني. لو أطعمته لوجدت ذلك عندي، لو أسقيته لوجدت ذلك عندي. هذا أقل عندك. أما واحد مريض أنت ذهبت لعنده قال لك لوجدتني عنده. لاحظوا فارق النقلة يعني. إنه أما لو زرته لوجدتني عنده. تخيل واحد يزور مريض وهو مستحضر هذا المعنى الجميل، يخرج من زيارة المريض بفتح والله لا تستطيع أن تصفه.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. أظن الموضوع مكتمل وواضح بفضل الله تعالى. الله يكرمكم، وشكر الله لكم حسن إنصاتكم وأدب استماعكم. الله يكرمكم.